درب حلب ومشيتو كله شجر زيتوني كله شجر وسجر وورد وزيتوني. الله يرحم روحك يا صباح، درب حلب ومشيتو وصلت على حلب، حلب اللي جابت صباح وعاد يرقد في أحضان تراب حلب. أنت شجرة الزيتون، أنت قلعة حلب، أنت العطاء، أنت رائحة الغار في حلب. حلب نصفين، نصف حلب ونصف صباح فخري، أنتم توأم. رحمك الله يا محمد، سيبقى صوتك خالدا إلى الأبد، لن يموت هذا الغناء الجميل، لم يموت هذا التراث. أنت جملت الموشح، هيك قالوا عنك العظماء في مصر، قالوا صانع الموشح ومجمل الموشح صباح فخري. أنت فلسفت الموال السبعاوي بصوتك الكروان الجميل. أنت الأب الحنون، ما حدا بيعرفك عن قرب، واللي بيعرفك عن قرب بيبكيك دائما. أنت اليد الكريمة، ما حدا هي بيعرفها. أنت المعطاء، أنت المؤمن، ما حدا بيعرفها. وأغلب بيفكروا أنه اللي بيغني أنه مقضاها بس غني ومجون. لا، ما تغلطوا يا ناس، هاي مهنة. الإيمان غير المهنة، حتى مهنة الأستاذ صباح كان فيها رقي، أخذ بنا إلى الفن العالي. اليوم عم تشوفوا الفن الهابط السيء، لأنه ماتوا العظماء، ما عاد في غير الهراطقة والطحالب والمخربين للذوق. غاب المعلم، غاب المعلم، غاب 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 المعلم يا نوكسي ريح دا الخلان، ومشي بي نحو الذي نارهم بحشاي، ومشي بي أصبح وأمسي عليل الروح، ومشي بي أصبح وأمسي عليل الروح، وامشي بي حسرة عليكم أنوح الدهر يا عمري، نيرانكم دستها بالحر يا عمري، لا تحسبوا راسي شاب ذاب العمر بعدكم يا عمري، يا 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 حبيبي ايه راح العمر من بعد الحبايب، اخ يا عمري اوف يا باي. رحمك الله يا محمد، رحمك الله، رحمك الله، رحمك الله أيها الأب العظيم. والله لا أنساك ما دمت أشم الهواء. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، وشكرا.